سميتوب. شنحوالكم يوتيوب؟ سهنايك يوتيوب. شعاملين يوتيوب؟ سميتوب. اهلا بكم يا جماعة الخير، شنحوالكم؟ شعاملين؟ شنو جديد اللي عندكم؟ شنو هي الحياة عندكم؟ ان شاء الله يا رب تكونوا بألف ألف ألف خير. اليوم يوم الموعود، يوم القضيات وكل الحاجات وتحضيرات والحاجات اللي لازم نهزم من السفر وكل شيء. يظهر لي ان القضيات باش نقسمهم على نهارين، راني déjà الجمعتين اللي فاتوا شريت شوية قضيات، اما مازلت فما حاجات اخرى لازم نشريها، حاجات تخصني اني وحاجات زادة اخرى معناتها تفكرت لازم نشريهم قبل ما نمشي، اللي هي اني وبنتي وراجل. كي نحب نشري حاجات روحي لازمني نركز تركيز تام، وكي اني يبدا في مخي déjà لازم نشري هيك وهيك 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 نتاع راجل ونتاع بنتي ودرا شنو، مخي يدخل بعضه ونولي ما نجمش نركز في شرينة باش لي اني وكل. donc اني ضرب باش نقسمهم على اثنين، باش نشري الحاجات متاعي اني فقط. اليوم كان لقيت حاجة لبنتي ولا راجلي في ثنيتي نشري بصراحه، sinon نركز في دبشي اني اليوم. وغدوه عندي شوية وقت قبل ما نمشي نخدم، هاكا قبل ما نمشي نخدم déjà عندنا ميلو بحذا الخدمه، نمشي نشري القضية اللي لازم لبنتي وراجلي. توا قاعدة نعمل في التحضيرات الصغيرة قبل ما نخرج نخدم، قبل ما نخرج نقضي. قلت مخي اليوم في الخدمة باش نزم على شوية مكياج باش نعاودو الغادي، خاطر اكيد بالمشي والرجع وكل شيء وقيس هذه ونحي هذه المكياج يفسد شوية، وين نحب هكا نظهر محلين اليوم. الطقس عندنا مش مزيان، تصب وبارد شوية وكل، donc باش نحي هذا باش نلبس حاجة اخرى. شنو خير ربي باش نفطر الغاديكيه، normalement نفطر نص نهار، يعني باش نفطر الغاديكيه، باش نشرب قهوة الغاديكيه يمكن ولا حاجة. كهو نقضي قضيتي، نحاول اني نركز اليوم في روحي، خاطر انا نعرف روحي نمشي الغاديكيه بعد نشري بنتي نشري الراجل نشري هيك نشري هيك وديما ننسى روحي. لازمني بالحق اليوم نعمل مجهود ونركز فيه. فكروني انتم، فكروني زادا شوية فرفع. شنو اخر؟ حبيت نلبس بلالت نسمع نقول بيتا باش شعري غادي كاين، اكيد باش نستحق الكربيتا. نشوف كان عندي هون اكسسوار ولا لا. لا ما عنديش، كذا نرجع. بصراحة ما عادش على بيت، لازم نمشي، ما مش باش نقعد نكسر في راسي ولا نرجع البالوطة اللي نحب عليها. donc نهز الحاجات اللي لازم نهزهم، نلبس كابوتي، نلبس صباطي ونخرج على روحي. بالحق نوريكم طقس محلي البرد. مطر مطر صبحا ظهرا. يظهر لي اصلا ما نعرفش كان نزلت عنا صحابه ولا لا، خاطر الصحابة اللي كانت عنا لا وين مشيت، ضاعت لنا ولا الله اعلم وين مشيت، كان ما نلقاهاش مشيت فيها، خاطر الكبوت نتاعي ما يكفيش المطر هذا. ما عناش، ما فماش، غريبة والله. اما ما عندنا واحدة. c'est bon خلصت هذا ال outfit نتاع اليوم. الحاجة الباهية لاني باش نمشي كيما المول الصغير مسكر، يعني المول ما تصبش فيه، يعني مش نبقى ندور هكا نقولوا احنا من magasin ل magasin ولا حاجة في المطر والماء وكل حاجة. باهية اللي هو مول صغير هكا كل شيء داخل مع بعضه. الدنيا شوف الدنيا مملولة برشا مطر، والمطر ماهيش باش توقف، راهي باش تبقى تصب، ماهوش طقس ماهوش ملائم ماهوش ولا بد، لكن ما يصيرش. ما عنديش حتى حل اخر، لازم نمشي نقضي على روحي. وربي معنا ان شاء الله، ان شاء الله ربي يوفقنا يا رب. نطلب من ربي اللي يعاونني باش نشري فيسع ونروح فيسع، ما نقعدش داخله بعدي نشري هذه. لا يا ربي حط لي عيني على الحاجة اللي تخرج علي واللي تجي قدي واللي ما نقعدش نكسر في راسي نقيس ونعاود يا رب. بصراحة حاسه بالجوع تو، الاكثرية باش نمشي. كيما اديو هو اول حاجة شم لكم حاجات، زيد باش يشم حاجة ناكلها. هي محلية دافية هوني. ديما نحس اني يجيبوا براندات جدد هوني، كل مرة كي يمشي يلقى حاجة جديدة. تيلو قضيت حاجة صغيرة بصح بصح قبل ما نبدا نقضي الحاجات اللي اني شوية ماء، بعد ما ناكل باذن الله تنطلقوا في المهمة نتاعنا الصعبة. باهي، هذا ال outfit الاول اللي اخترته، السروال يبدا كيما هكا. اني مش عجبتني اللي اني عندي كرش، خاطر كيما تعرفوا كل شيء. والنوعية متاع السراول هذوما بصراحة أول مرة نجربها وعمري ما شريت منهم، ديما نشري سراول simple كيما هكا. déjà باش نجربو زادا. بالنسبة اللي لبسته هذا من الفوق زادا ماهوش خايب، juste محلول شوية، bien sûr نلبس حاجة هكا تحت وتغطيني. اما اني حسيت ال outfit it's cute، اما مش من ماهوش انا، فهمتوني شنو نقصد؟ معناتها مانيش مستانسه اللي اني نشري حاجات كيما هكا، بالرغم نحس اللي يخرج عليا. علاش لا؟ علاش لا؟ اش قولكم؟ باش نوريكم حاجة تضحك، السروال هذا هو نفسه، نفس ال size كيما السروال الاخر، والاخر جا قدي، وهذا شو ما حبش يتسكر، دخل بالسيف. يمكن نشوف حاجة أكبر شوية في ال size بتجي قد يكون، يمكن لي I stay with this one ممكن. okay، قست حاجة أخرى، شفت هذا قلت simple هكا عجبني، مش خايب، واني ما عنديش حاجة كيما هكا متاع خارجة، عندي كيما هكا متاع دار. المهم نعرفش كيف فهمتوني ولا لا. وفما هذا زاد عجبني، لكن حسيته قد مكبوس على الاخر، كريشتي ظاهرة فيه. المهم مش عارفة كريش هيك مش باش تمشي الى بريجي. المهم عجبني لكن قد مش قلقني. بالنسبة للسروال هذا جا قدي. الحاجة ما عجبتنيش هنا اللي هو أزرق كيفاش ضايع هوني، sinon cute. بالنسبة لهذا راهو simple، اما juste انا عندي كيفو، اما حسيت qualité نتاع هذا خير. اما نعرفش يعني نحب حاجة ما خير، فهمتوا شنو نقصد ولا؟ اما ما لقيتش برشا choix، والمشكلة كي نجي وحدي ديما نحير. But it's not bad. وكي دخلته في السروال من حسيته cute اكثر، اما مزال ماهوش كي عجبني على الاخر، لكن كيف ما قلت لكم ال qualité نتاعو خير ملي عندي نقصد. قستو مع هذا على خاطر مزال شاكي زعما نشري هذا ولا، برغم not bad، اما قلت نشريه المرة الجاية، فهمتوني؟ ما توا مانيش مستحقة، خاطر باش نروح لتونس وكل، معناتها الطقس يبدا سخون شوية كل، مانيش باش نستعمل برشا، لكن ممكن زاد نجم نستعمل خاطر سبتمبر، في اواخر سبتمبر نجم تبرد الدنيا الغادي. يجيو عاونوني، يجيو عاونوني. عدنا والعود أحمد. ايش معناتها والعود أحمد؟ من عشان ما نحسها معناتها كل ما بيه. المهم اني في الدار توا ناكل شوية كاوية، بنتي هوني قدامي قاعدة تاكل تحريشة متاع الأربعة. تحس روحي تعبة بصراحة. من بعد ما روحت حسيت روحي تعبة، منعرفش علاش. كنت نحس اللي الأضواء وكل lighting وكل الحس بتاع العباد وكل شيء واللي قلقني تعبني، ولا عليه تتعب في ساعة مش عارف. المهم ممكن لازمني نبدل بنيت ندرب ولا الله أعلم. تحسوا حتى وجهي تحسوا تعب درا كيف. بعدين مروحة تونس، ناخذ الفرصة دي ونمشي نعمل soin لوجهي ولا حاجة، على خاطر نحس في وجهي والحق تعب. What is this? What's going on? نبي نرتاح شوية وجهي وكل. وبدني باش يعمل مساج حمام. مادام نروح غادي كيف فرصة ان شاء الله تكتب يا رب ان شاء الله. شريت شوية باش شي صباط شوية سيكان شوية اكسسوارات حاجاتك صغيرة لبنتي كيف يعني نشتري. والحمد لله والشكر لله على كل شيء. ومن بعد نحاول اوريكم شنو شريت بالتفاصيل وكل شيء. عايش عملني عندي كاكاوية. شو مامي مازال عندك كاكاوية؟ ريتا بنينة كاكاوية ولا انت تحب الكاكاوية؟ تحب الكاكاوية. تعجبني الكاكاوية بالتاي اكثر من البندق بالتاي، ما نعرفش عليها. قولوا لي فقرية معناتها، قولوا لي سير هيك ما نعرفش، بالرغم البندق اعلى واضخم. نحب كاكاوية بالتاي، ما عنديش تاي نقعد نشرب كاكاوية بالقهوة. اهلا بيكم، رجعت لكم من غدوه. سامحوني في بالي على اساس باش نرجع لكم امبارح كل شيء بعد ما قضيت باش نوريكم شنو شريت، لكن ما تخافوش باش نوريكم هكا ولا هكا. قبل ما ندخل نخدم مشيت للميرو فيسا جبت حاجات وصلوني عليهم العائلة، وباش نمشي توا الالدي نجيب حاجات اخرين حاجاتهم بهم العائلة، ونمشي نخدم على روحي ان شاء الله. توا بين الله نعاودو نحكيو من بعد. القضيات الاخرين زاده اللي من الالدي شريتهم c'est bon. توا تنجمو تقولوا كملت قضيتي في اللي باش نهزو من تونس باش نمشي نخدم. توا حبيت نشارك معكم الحاجات اللي شريتهم زاده. اخر مرة شريت هذا ال sac هذايا، عجبني cute، هو simple هكا نلبسو كي نمشي نعمل قهوة مع صاحباتي ولا هكا نخرج خارجه صغيرة، sinon ما نستعملوش كل نهار بصراحة، juste نتاع خارجه نتاع هكا حاجة زعبينه صغرونه وكل نتاع قهيوه نتاع شاي برا، حاجة خفيفة معناتها. الحاجة ما عجبتنيش فيه اللي هو ما يتسكرش من هنا، اما it's okay اني تو رد بالي. سومو 29 فرانك و95 rappen، معناتها قريب 30 فرانك. وهذا ال sac الثاني simple زادا كيما هكا، يبدا من داخل محلول، يبدا كيما هكا ما فيهوش ساكه، juste هذي، وفيه هكا كيما نحن نقولو ستوشة صغيرة كنحط فيه حاجات، يمكن نحط فيه صرف ولا لا نعرف شنو بالضبط، لكن هذا أكبر ونجم نحط فيه حاجات أكثر ونجم تستعملو كل نهار. juste نرد بالي بركة على خاطر اللي هو محلول من فيهوش سبتة. وهذا السومو 49 فرنك 95، معناتها 50 فرنك. وهذه travel set صغرون، فيه shower gel وفيه body cream وفيه بارفان صغرونة. هذا déjà شريت منه قبل. surtout الحاجة اللي تعجبني فيه اكثر هو البارفان والكريم. هذا هكا شوية شوية من الحاجات اللي عندي هكا période نحب نشريهم، اللي هو هذا شفتوا اللي هو خارج ترند هكا عنده période. وبصراحة اني كنت شاكه فيه، قلت زعما شيء ما زعما إيه، زعما لا، اما كي جربته والله يعجبني مش خايب. اما نحسو اني الاكثر يخرج على سروال الجين يبدا واسع من اللوطه ولا اي حاجة تبدا واسعة، فهمتوني، من اللوطه كل شيء تحسو تشيل اكثر معناتها. بالنسبة لهذا سومو 69 فرنك. حليت الفلاش في تليفوني باش نحاول نوريكم les accessoires اللي شريتهم. كيما هكا simple. الاكسسوارات اللي عندي الاكثرية ال couleur نتاعهم gold، اما حبيت المرة دي نشري هكا حاجة كي تبدا كيما هكا silver لونها، يعني كيف ما نحن نقولوا هكا لونها فضي، هي ماهيش فضة راي اما لونها فضي، فيها الورده الصغرونه ذي. واخر واحدة هي هذه simple على الاخر، juste هاكا باش نبدل بيهم برا. الحاجات اللي قلتهم لكم اخر مرة الاكثرية شريت منهم، مش الكل bien sûr، لكن الاكثرية باش تشوفوهم في الفلوجات كي نلبسهم ان شاء الله الكل. sinon هيك هي الحاجات اللي شريتهم اخر مرة، juste حاجات اخرين زاد هكا cosmétique كل شيء شريتهم. حابين زاد نشارك معكم شنو هما الحاجات اللي اخرين شريتهم. يظهر لي هذا déjà وريتهم لكم، هذوك من بابا. هذا باش نستعملو ان شاء الله في تونس، اما juste نشرو batterie في تونس ونستعمل بس خانة كل شيء، ما عارفين هذوما اللي جايبها from everywhere. صباح الخير، رجعت لكم في ساعة في الساعة واني قاعدة نحضر في روحي توا باش نمشي نعمل الوافري نتاع يدي ونتاع ساقيه ان شاء الله. وعندي زاد شوية قضيات باش نشريهم. لازمني عندي 5 دقائق باش juste نغسل سنية. نخرج هكا. déjà وجهي غسلته الصباح، شعري باش نجبدو من بعد ان شاء الله. تكون معي في حسب في تحضيرات. غدوه ان شاء الله نقصدو ربي تونس. donc كما تعرفوا التحضيرات الاخيره، les valises، اعمل هذي اوريك الهادية ودرا شنو الكل. البارح دوشت. تعرفوا يا جماعه، وصلت للصيف، الكار قريب تمشي. نصيروا في الاخر زرني الوقت مش normal. الحمد لله كي لحقت على الكار، sinon ترسيل نص المخرج ال rendez-vous نتاعي. وجهي تاعب، حبيت حتى كي نعمل شوية مكياج هكا باش نحسن ال mood نتاعي وكل شيء، ما نجمتش، ما لقيتش وقت. جملة.